بحط المكسرات فوق منها. ليك على الشوفة هيك، شايف ما احلاها؟ يعني شغلة خيال، شغلة فوقانية. ونحط القشطة هون، بنمد القشطة. يا سلام. عندي 15 كيلو كنافة، كل كيلو كنافة بحط له 200 غرام سمنة و100 قطر. هلا بسخنهم على الغاز وبجيبهم بحطهم. سخنتهم هلا بحطهم فوق منهم. بسم الله. هلا بقلبهم مزبوط. وهلا بفرمهم وشين، هلا الوش الاول وبعدين الوش الثاني. بعد ما طحنت الكنافة وشين اخذت منه كيليين، وهلا بحط 400 غرام سكر، يعني لكل كيلو بيحط له 200 غرام سكر، بحطهم فوق. هلا بقلبهم على النار، بضل بقلب فيهم لحتى تمسك. الكيليين كنافة بدهم تقريبا كيلو و200 غرام من القطر. هلا بحط القطر، طبعا عيار القطر هذا كل كيلو سكر بده كيلو مي. 300 غرام من السمنة، لكل كيلو بنحط 150 غرام، بحطهم فوق الأطراف وبحطهم على النار. بعد ما غلى القطر مع السمنة هلا بكتهم فوق المدلوقة تبعنا. هلا بقلبهم مزبوط لحتى تتماسك العجينة عندي. بعد ما قسمتهم بالنص العجنتين، هلا هون عندي فستق حلبي طحنته ناعم طبعا ونخلته، عندي 300 غرام فستق، وعندي كاجو حمصته مزبوط ونخلته ونعمته. هلا لكل عجنه بحط لها هي الداعوقيه وهي المفروكه السمراء. يا سلام، شو هالمفروكة السمراء هي، ما شاء الله أكلة معتبرة، أكلة كثير كثير طيبة. وهلا بدعك الداعوقية. بعد ما جهزت عندي هي بحط لها المكسرات، وهلا بدعكها. بعد ما دعكتها مزبوط هلا بحط لها شي معلقة ماء زهر تقريبا ومعلقة ماء ورد. هلا بدعكها. بعد ما دعكتها مزبوط هلا بفردها على الصينية. شايفين ما احنا؟ يا سلام شو هاي. عندنا المفروكة الخضراء او الداعوقية، بحطها المكسرات فوق منها. دعموها دعموها بتطلع طيبة. وهلا بحط لها معلقة ماء ورد، معلقة ماء زهر، وبدعكها. وهلا بنحط القشطة البلدية عليها. شوف ما شاء الله على الشوف هي. نحط القشطة هون، بنمد القشطة. يا سلام، شغلة فوقانية. وهي الداعوقية على أصولها إن شاء الله. شوف على الشوف هي ما أحلاها، ما شاء الله تبارك الله. هيك صارت جاهزة الداعوقية عنا، بنرتبها. وهلا بنزينها، بنحط الفستق الحلبي. شايفين ما أحلاها ما شاء الله. وهي وصفتنا لليوم خلصت، الداعوقية والمفروكة السمراء طلعوا معي كتير كتير مرتبين. شوف هالشوفة هي ما شاء الله، والله شي بشهي، شي بيفتح القابلية. ضروري هالوصفات هي تكون على سفرتنا برمضان، شي بشهي وشي بيفتح القابلية. الداعوقية والمفروكة السمراء طلعوا معنا كتير كتير طيبين وكتير بشهوا. جربوها وما بتندموا. يعطيكم العافية.